الآن ألتمس من ضيوفنا الكرام القارئين المقرئين الذين شرفتمونا من مصر بقبول دعوتنا لتمكينا بقراءة القرآن الآترة بقراءتكم. الآن ألتمس أخانا الفاضل القارئ المقرئ المجود شمس القراء سماحة الشيخ أستاذ القراء المحترم الشيخ محمود كمال النجار حفظه الله تعالى ودامت بركاتهم العالية وأعزكم الله وأكرمكم الله في الدنيا والآخرة، وبارك الله في علمك وعملك وصوتك وعمرك، بارك الله وجزاكم الله خيرا ونشكركم شكرا جزيلا. التمس محمود كمال النجار بتمكينا بقراءة القرآن الآترة. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين
للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. جدا جدا ما شاء الله ما شاء الله. الله يزيدك. من خشي الرحمن بالغيب، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. أنت وأجملت جدا جدا. ما شاء الله. الله يزيدك. ما شاء الله ما شاء الله. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها. جميل جدا جدا. ما شاء الله. الله يزيدك. ما شاء الله. الله يزيدك. ما شاء الله. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. من خشي الرحمن بالغيب
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا. أيوة ما شاء الله. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد. هل من محيص إن في ذلك لذكرى إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب والقى السمع وهو شهيد. الله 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 الله. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جدا جدا ممتاز ما شاء الله. الله يزيدك. وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون. فاصبر على ما يقولون وسبح. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. الله اليوم آمن والله الله مرة أخرى يعني.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. جدا جدا ما شاء الله. الله يزيد. اللهم اشرح صدرك. بارك الله. بارك. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. الله جميل جميل جدا جميل ما شاء الله.
ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. ما شاء الله. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. اليوم الثاني والله اليوم الثاني. الله يزيدك. الله يزيدك. بارك الله. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال
ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ما شاء الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش ما شاء الله. ما شاء الله. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. الله الله الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق